أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحافظ يا حافظ هو الحافظ أنت الحافظ. الحفيظ يا حفيظ هو الحفيظ أنت الحفيظ. الباسط يا باسط هو الباسط أنت الباسط. اللطيف يا لطيف هو اللطيف أنت اللطيف. الرزاق يا رزاق هو الرزاق أنت الرزاق. الغني يا غني هو الغني أنت الغني. الرافع يا رافع هو الرافع أنت الرافع. الرفيع يا رفيع هو الرفيع أنت الرفيع. الخبير يا خبير هو الخبير أنت الخبير. المعز يا معز هو المعز أنت المعز. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء هو القوي العزيز. ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني بفضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلغ الدنيا والآخرة.